السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي في هذا الفيديو. معكم حمزه من قناه حمزه KS. اليوم راح نتعلموا اغنيه جديده تاع كادير جابوني في عشقك شفت الويل. هذه الاغنيه راح نخدمها بطريقتين. الطريقه الاولى راح تكون للمبتدئين، الطريقه الثانيه راح تكون كما الاوريجينال وراح تكون العباد ماشي يشوف الجيتار، يعني راح تكون طريقه ادفانس. نبداو الطريقه للمبتدئين، راح نمد فيها لي زاكور والافراد. لي زاكور اللي هما مي مينور، فا ماجور. الأغنية راح تبدأ مي مينور فا ماجور حتى باللي راني نسوفلي. لا مينور تبدأ فا ماجور صول ماجور، من بعد مي مينور لا ماجور ري مينور فا ماجور، ترجع ري مينور بعد فا ماجور صول ماجور دو سيتيام مي سيتيام. بعد تبدا الكورس اللي يبدا يغني في كادر جابوني ويلي وي، اللي فيه لا مينور مي مينور فا ماجور صول مينور ري مينور دو سيتيام مي سيتيام. هذه البارتي تعاودها دو فوا. درك نبداو بالافراد. الافراد في الكوبلي الاولى اللي هي مي مينور فا ماجور راح تكون داون اب تك اب داون اب. تعاودها في الفا down up check up down up. اللي راني نسوفلي تبدأ ويلي وي. درك نبداو بالفيرسيون الاوريجينال اللي هي راح تكون العباد ادفانس شويه في الجيتار. اول حاجه في هذه الاغنيه لازماتك الكابو داستر يكون في لا 5 كاز. بعدين نبداو بلي زاكور. عندنا مي مينور فا ماجور صول ماجور لا ماجور ري مينور ري سانكيام، وعندنا ايسيوس 4. هذه الأغنية تبدأ باربيش ولا فينجر ستايل. هذا الاربيش يكون ما بين دو زاكور اللي هما مي مينور والفا ماجور. الاربيش يكون هكا. باش تلعب هذا الاربيش حندير البوزيسيون تاع مي مينور، نحط صبعي الصغير في التروازيام كاز دوزيام كورد، نلعب في دي لا دروات بلا باز، من بعد نلعب بالكاتريام كورد، من بعد تروازيام كورد، من بعد نلعب بالدوزيام كورد. دوزيام كورد في التروازيام كاز، من بعد نروح للبريمير كاز، بعد نلعب هامر اون بول اوف من البريمير كاز للتروازيام كاز، من بعد من التروازيام كاز نلعب البول اوف للبريمير كاز
حتى للفيد حتولي لنا هك. من بعد نروح للفا ماجور. فا ماجور مش راح نلعبه كامل خاطر ما يحتاج دي نوت فيه. راح نلعب نحط البوزيسيون تاع الفا ماجور من نحكم غير لي باز، نحكم غير السيزيام كورد، سانكيام والكاتريام، ونلعب لا باز كاتريام كورد، سانكيام كورد تروازيام كورد، وبعد دوزيام كورد فيد، وبعد في البريمير كاز ستادير بعد نعاود نطلع للكاتريام كورد. ستادير الكوبلي ولا من بعد نعاود نلعب نفس الشيء مع المي مينور، ما نلعبش الهامرون والبول اوف اللي هضرنا عليهم من قبيل. راح نلعب غير نلعب هامر اون بول اوف على البريمير كاز في الدوزيام كورد. ونروح للفا نلعب فيه لا باز ومعاها دوزيام كورد في البريمير كاز ستادير هذا الكوبلي الاول من الانترو كامل. دوزيام كوبلي في الانترو فيه لا مينور، سول ماجور، فا ماجور، دو سيتيام. الكوبلي الدوزيام في الانترو باش نلعب هذا الكوبلي نحط البوزيسيون تاع لا مينور ونلعب لا باز مع البريمير كورد، دوزيام كورد، بعد نحط صبعي الصغير هذا في تروازيام كاز في دوزيام كورد، نعاود نلعب بريمير كورد ونروح للصول نحكم لا باز نخدم معها دوزيام كورد، بعد نلعب لا باز معها دوزيام كورد فيد، بعد دوزيام كورد في البريمير كاز، بعد دوزيام كورد تروازيام كاز، بعد نولي للبريمير كاز ستادير ندير البوزيسيون تاع الفا. بعد هذه بعدها نلعب دوزيام كاز تروازيام كورد، دوزيام كورد فيد، دوزيام كورد بريمير كاز، بعد ندير دو سيتيام نلعب لا باز مع دوزيام كورد فيد، نبداو درك بالغنية. غنية فيها الاربيش اللي شرحته الاول تاع الدخلة الاولى تاع الانترو، حتى المقطع اللي يقول فيه باللي راني سوفلي يولي كاينه ليزاكور اللي هما لا مينور، فا ماجور، سول ماجور.
تلعبوا aller retour من السانكيام كورد حتى الدوزيام كورد وروتور حتى الكاتريام كورد. نفس الشيء في الفا، نفس الشيء في الصول. بعد عندنا بول اوف في دوزيام كورد من تروازيام كاز حتى الفيد، نفوتوا على البروميير كاز. استادير هكا. بعد عندنا مي مينور، بعدها لا ماجور، بعد ري مينور. بعد الهامر بعد البول اوف هذا نلعبوا مي مينور نفس كما لعبنا لي زاكور الاخرين. بعد عندنا لا ماجور نلعبوا لا باس، بعد تروزيام كورد، ومن بعد دوزيام كورد نعاودو نولو التروزيام كورد، بعد نروحو للبروميير كورد، دوزيام كورد، تروزيام كورد. ستادير الري مينور مي راح نلعبو قبل ري مينور راح نلعبو ري سانكيام اللي هو كيف الري مينور مي غادي نحي صبعي هذا الاول نخليه فيد، بروميير كورد نخليه فيد، ونلعب لاربيش من الكاتريام كورد حتى البروميير كورد، ونولي دوزيام كورد وبعدها تروازيام كورد. بعد ما نلعب هذه نلعب البروميير كورد فيد، وبعد نلعبوا في البروميير كارد. ستادير من بعد نلعب الري سانكيام فا ماجور، بعد نلعبوا مي مينور سيتيام بيمول 5. اللي ما يعرفش المي مينور سيتيام بيمول 5 راح نلعبوا كيما هاك. السانكيام كورد دوزيام كاز، كاتريام كورد تروازيام كاز، تروازيام كورد دوزيام كاز، دوزيام كورد تروازيام كاز. بعد راح نلعبوا فا ماجور، بعد صول ماجور، بعد دو سيتيام، بعد مي سيتيام. ما يعرفش مي سيتيام، مي سيتيام هي نفسها المي مي راح نحي صباع تروازيام هذا منه، نحي من الكاتريام كاز، ومن بعد من البروميير كاز في تروازيام كورد نروح لدوزيام كاز في تروازيام كورد. ستادير نلعب الكوبلي هذا الاخر كامل. من هنا يبدأ الكورس فيه لي زاكور على التوالي: لا مينور، مي مينور، فا ماجور، صول ماجور، ري مينور، دو سيتيام، مي سيتيام. في المي سيتيام نروح من تروازيام كورد بروميير كاز ل تروازيام كورد دوزيام كاز. درك نروحو للكورس اللي يبدا يغني فيه كادر جابوني ويلي ويل. الكورس فيه لي زاكور: مي مينور، لا مينور، مي مينور، فا ماجور، صول ماجور، ري مينور،
دو سيتيام، راح تكون هكا. في الافراب اشاك اكور عندنا داون اب تك اب داون اب اشاك اكور. نلحق المي سيتيام راح نقسم هاد لافراب على زوج، يعني راح نقسمها بزمن متساوي ونلعب كما شرحت من قبل في هاد لاكور. يعني كامل راح تكون هكا. الشطر الثاني من الكورس راح نبقى غير في الدو سيتيام، ما نروحش للمي سيتيام. هذا في الشطر الثاني، مي في الشطر الاول راح نخدم به. في لافان نتمنى عجبكم هذا الفيديو، نتمنى الشرح كان واضح. اذا حبيتوا تعلموا كاش حاجه اخرى في هذه الغنيه كيما السولو خلولي في الكومنتار، ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين ولايك. بيس.